السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد، إن شاء الله تكونوا بخير ومهنيين وبصحة جيدة. نرحب بكم كامل، نقول لكم مساء الخير عليكم واهلا وسهلا بكم، نورتوا القناة. نرحبوا بالمشتركات تاعنا داخل الوطن وخارج الوطن، نقول لكم كامل لكم وحشة كبيرة. خياتي اليوم عندنا فيديو متنوع وروتين متنوع فيه فقرات بزاف. عندنا الطياب مالح وحلو، عندنا روتين، عندنا هاد les plaids اللي راكم تشوفوا فيهم على شكل couvre-lit، وعندنا تاني تشكيله جديدة تاع الدراوات. يعني هاد الحاجات كامل راكم تشوفوهم في الفيديو. هما كما العادة والعوايد يكون خاطركم واسع وتكملوا المحتوى تاع الفيديو للاخير هكذا باش تكتشفوا الفقرات اللي فيه. قولوا لي هاد السخانه وزدتي شعلتي الفرن، راهي الكرانطيطه وهذاك الحميس الداخل، كي نقول لكم راهي السخانه تقتل في هذيك الكوزينة. المهم يعني هو في الماكلة تاعو خفيف، بصح كي يفوت يشعل الفرن تطلق سخانه كبيرة. هنايا كما راكم تشوفوا الوصفة كنت درتها déjà، بصح نقولها لكم على السريع. تشدوا حبيبات تاع الفلفل، حبيبات تاع الطماطيش، يعني الفلفل حار وحلو، وحبيبات تاع الطماطيش تشووهم على الطابونه ولا على الفرن ولا داخل الكوشة كيما راكم حابين. تشويوه، من بعد تنقيوهم، تقطعوهم هكذايا طريفات صغار الا كنتو حابين يعني ما يترحاش هكذا في ال hachoir. سعفوه، قطعوه غير هكذايا صغير وديروه في المقله، ما ديروا يعني حتى les épices، شوية زيت وشوية ملح، هذا ما كان، وتخلوه فوق النار شوية يشرب هذوك السوائل تاعو. ديروه في علبة، تعوموا له هكذا زيت الزيتون شوية من الفوق، وتقدموه مع المشاوي ولا تقدموه مع الماكلة اللي يعني تاكلوها كل يوم. هنايا كان عندي شوية تاع القضيان، راني نستف فيهم في هاد les boîtes. تاني الوصفة تاع الكرانطيطه خياتي راني دايرتها في القناة، كتبوا هكذايا في ال recherche تاع القناة، كتبوا كرانطيطه كوزينه بنت القصبة، راهي رايحة تخرج لكم الوصفة تاعها. يعني انا ما صورتش كي هكذا شغل خلطتها باش تفكرت باللي ما درتش الوصفة ديالها، هي قلت واش عليه اللي راهو intéressé يعني يدير الوصفة اللي راهي في القناة، ولا الثاني تنقولها لكم على السريع. شوفوا كل زوج كيسان تاع الدقيق تاع ولا الحميصه هذيك تاع الكرانطيطه، ديروا لها 3 كيسان تاع الماء، 4 كاس تاع الزيت، شوية ملح، شوية كمون، شوية فلفل كحل، يعني رشه رشه لداخل. وتاني توش ديروا لها زوج حبيبات تاع البيض ولا حبه واحدة، واللي يحب الخميره كيميائية يقدر يدير على راس المغرفه في هادوك الزوج كيسان. كما قلت لكم خياتي يعني المقادير تاعها هكذايا ساهلين، تقدروا هكذا ديروهم. تدهنوا هذيك السنيوه تاعكم بشوية تاع الزيت وتخلوا الفرن يسخن مليح مليح. الناس اللي تحب تكون عندها القشرة تاع الكرانطيطه يعني شغل باينة، تنحيو شوية خياتي من هذاك ال mélange. الحبة تاع البيض الاولانية ديروها داخل هذاك الخليط اللي درتوه يعني مع الماء وهذيك الحميصه تاع الكرانطيطه. والناس كما قلت لكم اللي تحب تكون عندها هذيك القشرة، يعني انا درتها بلا هاد الطريقة اللي طيبتها دوكا. تشدوا حبيبه تاع البيض وتزيدوا تشدوا واحد زوج غرارف ولا 3 من هذاك الخليط يعني السائل اللي درتوه، ديروهم في bol، ضربوهم شوية هكذا بالفرشيطه وترموها كامل فوق هذيك السنيوه. يعني بعد ما تفرغوا هذاك الخليط اللي كنتو déjà خلطوه مع بعضه، قصدي الماء وهذاك الزيت وهذيك الحميصه تاع الكرانطيطه، قلت لك باش تجيكم هذيك ال couche من الفوق تجي هكذايا باينة. المهم راني دفقتها كامل هذيك القهوة طيرتها على الدنيا. قلت لكم وديروها داخل الفرن، من المستحسن يكون هكذايا الفرن ساخن مليح مليح باش تطلع هذيك الكرانطيطه تاعكم وتجيكم هذاك اللون اللي يكون من الفوق شباب. راني نستف كيما راكم تشوفوا هنايا في هاد يعني المواد الغذائية كاملة انا نديرهم داخل هذوك les boîtes. وعندي تاني بلاصة واحدة اخرى ندير فيها هذيك الحاجة اللي تكون ثقيلة بزاف بزاف، يعني دايرة هذاك côté وحده، وهذاك القجر يعني يرفد الله يبارك. نحب ندير فيه هاد les boîtes اللي جايين كامل شكل واحد ولون واحد، هكذا كي نفتح هذاك القجر نحسو كامل متناسق. كما قلت لكم امور بسيطة، ومداريه نقول لكم امور بسيطة نقدروا نصنعوا بها هذاك الفرق الكبير يعني في التخمال تاعنا. اللي تروحي تشري باطا صفراء، باطا حمراء، باطا تشيني، كل مرة تشري لون. من المستحسن يعني اللون اللي تفضليه، كنتي تحبي ال rose تشري في ال rose، كنتي تحبي الباج تشري في الباج، وهي ماشية هكذا. انا تعرفوني نحب اللون الاحمر دائما. الحاجة كي نشريها نحبها تكون هكذايا بالاحمر. حاشاكم جوزت هذاك النشاف الخفيف. انا في الليل خياتي كي نغسل الماعن، يعني الروتين تاع الليل هذاك، ماذا بيا شغل هذيك الكوزينة نمسحها، نخلي كل حاجة في بلاصتها. كي نوض صباح باش نشرب القهوة ما نصيبش هذيك الدنيا كامل تخلع. نرجعوا للوصفات خياتي، وهنايا نديروا الكيك اليومي اللي نديروه هكذايا فردي. حبيتو ديروه يعني في moule واحد، حبيتو ديروه هكذايا فردي، تاني تيجي ممتاز. انا عندي هنا هاد القوالب تاع ال papier cuisson. شوفوا خياتي واش ندير. عندي 4 حبات تاع البيض، نديروا لهم قرصة تاع الملح وشوية تاع ال vanille، حاجة باينة باش نقضيو على هذيك الريحة تاع البيض. نحكموا ال batteur ونخلطوهم مليح مليح مع كاس ناقص منه presque deux doigts تاع السكر العادي اللي نشربوا به قهوة حليب. نخلطوهم مليح بال batteur. هاد المرحلة الاولانية مهمة بزاف بزاف باش ينجح لنا هذاك الكيك تاعنا خياتي. يعني خلطوه حتى اللون تاعو يولي هكذا، ويولي شوفوا الخليط تاعنا شغل مايونيز شوية خفيفة هكذا. الكيك تاعنا يجينا بزاف بزاف خفيف، وكيما مداري نقول لكم يقعد 3 ايام يقعد هو هو. وشنو برك لازم تغطيوه ببلاستيك غذائي. درت معاهم باطا تاع الياغورت، ودرت معاهم هاد الباطا تاع الزيت. يعني تقدروا ديروا الياغورت اي نوع تحبوه، بصح انا في هذا الكيك نفضل يا ال goût تاع الخوخ ولا ال goût تاع المشماش داخل الكيك ديالي. حطيت هذيك شوية تاع ال vanille، وزدت درت 3 بايط تاع الفرينة parce que عندنا 4 حبات تاع البيض هكذا كما راكم تشوفوا. زدت paquet ونص تاع خميره الحلويات، ما ديروش 2 باكيات كامل راهو بزاف. نخلط قبل كما العادة والعوايد، نخلطو هكذايا بهاد ال fouet تاع ال batteur باش ما طيرناش كامل على الدنيا وتمرمد لنا الحالة، باش نجوزو نكملو نخلطو هذيك الفرينة كامل باش نشدو هاد les moules تاعنا تاع papier cuisson ما يدهنو ما والو كيما راهم. نعمرو بغراف لداخل، نديرو يعني نقدروا نقولوا الثلث ولا ديروا هذاك النص شوية زايد عليه، راهو رايح يتنفخ وهذاك الكيك تاعنا يجي ممتاز. كما قلت لكم اللي ما عندهاش هاد القوالب الصغار تقدر دير هذاك ال moule تاعها تاع الكيك. عندي هنايا اوبتيلا بذوق noisette، نشد منها هكذايا مغرفه كبيرة ولا زوج، نديرهم داخل ramequin هكذا صغيرة، نحطهم داخل ال micro-ondes ينطلقوا لي شوية باش نجوز نديرهم داخل هادوك les moules ديالي، ولا نديرهم هكذا في قلب الكيك. انا راني حابة بعد ما سيحت شوية هاد الشوكولا تاعي، حابة نديرها من الفوق ونمشيها بال cure-dent، وحده يعطيني شكل شباب من الفوق، وزوج هذيك الشوكولا تحبط لي لتحت ويكون الكيك تاعي هكذا farci بالشوكولا. كما راكم تشوفوا خياتي درت هاد المغرفه تاع القهوة من الفوق، فرغت، من بعد نشد cure-dent وندير اشكال هكذايا كامل، يعني اشكال عشوائية نروح نعاود نولي فيهم، ما رانيش محتاجه ندير هذاك الشكل تاع الميلفاي ولا يعني شغل نخلطها برك وحده كي يتنفخ يعطيني هذاك الشكل من الفوق مختلف، وتانيت هذيك اللي بقات تحبط لي للوسط تاع الكيك تاعي ويجيني farci بال chocolat. ندخلوهم خياتي للفرن على درجه حرارة 170. انا شعلت لهم الفرن من الفوق ومن التحت، ما درتش المروحة، شعلت لهم هكذايا من الفوق ومن التحت على درجة حرارة 170 حتى خداو لي هذاك اللون الذهبي باش خرجتهم. حاجة باينة ندخلوا لهم cure-dent يكون ناشف، الا خرج لنا ناشف حاجة باينة الموسكوتشو تاعنا راهو طاب. والناس اللي عندها الخبرة من الريحة تاعو برك راهي تعرف باللي الموسكوتشو تاعها راهو طاب. المهم هامليك هادوك 3 درتهم بلا شوكولا، قلت نزينهم من الفوق بعد ما طابوا لي، يعني تنحاو بكل سهولة، تنحيوهم من هدايا ال moule. هدايا كي ديروا في خياتي الموسكوتشو يعني راهو الاستعمال تاعو يكون مرة واحدة parce que تتنحى هذيك القشرة الرقيقة، ولا درتو فيه بريوش ولا بريوش حاجة باينة يكون مدهون بالزبده وكامل، شغل تقدروا تستعملوهم المرة واحدة اخرى. هاوليك mini cake تاعنا، شوفوا الشكل تاعو شحال يجي مميز. هادوما اللي منا رشيت لهم شوية sucre glace، درت لهم حبه cerise هكذا، تقدروا حتى ولا جاوكم ضياف ولا تحطوهم بزاف بزاف شابين في بلاصة ما تقطعوا هذيك المسكوتشو ولا هذاك الكيك تاعكم حبه على زوج، اكو رايحين يعني ماشي حبه على زوج، اكو رايحين تقطعوهم هكذايا طريفات طريفات، تقدروا كل واحد ديروا له حبيبه كيما راكم تشوفوا فيهم. المهم هادوما les parures de drap، يعني les modèles جدد اللي درتهم من افرشه بنت القصبة. هذا خياتي ال orange اللي راكم تشوفوا فيه 100% coton. عندي هذا وعندي هذاك ال beige بال blanc تاني بزاف بزاف شباب خياتي، 100% coton تاع الترك اللي راكم تشوفوا فيه. القماش تاعو حنين، الخدمة تاعو كيما العادة والعوايد، كيما نضل نقول لكم بلا ما نعاود نحكيها، تهدر على روحها. الخدمة تاعنا خياتي ما راهيش هذيك الخدمة السوقي. المهم نخيطوا هذيك ال parure de drap كيما جات تجي، المهم راهي bien finie كيما راكم تشوفوا فيها، الخدمة تاعها على يد شرع. شوفوا هذا تاني خياتي شحال شباب، يعني حاجة بالطبع العروسة خياتي حتى الا شرات ماشي 100% coton، بصح في الجهاز تاعها لازم يكونوا عندها هكذايا دراوات بالطبع. اللي قدرت على زوج زوج، اللي قدرت ديرهم كامل 100% coton على هلاله، واللي ما قدرتش يا لو كانت تدي واحد ولا زوج كما قلت لكم 100% coton. ناس بزاف يعني تتساءل، جات في راسي يعني العروسة واش تقدر تدي واش تقدر تجهز، ماشي غير على les draps برك يعني اللي راني هكذا حاطتهم. كاين حاجات بزاف يعني الناس تتساءل وشنو هو الحاجات المهمة اللي تديهم العروسة، وشنو هما الحاجات اللي ربما هكذا خسارة دراهمهم. المرة الجاية باذن الله نحكوا في هذا ال sujet. نعاودوا نرجعوا لهاد les parures de drap اللي راكو تشوفوا فيهم. عندنا خياتي هدايا كما قلت لكم 100% قطني مع هذاك الباج، هذاك يدير 750 الف، يعني ال orange وهدايا الباج بالبيض. ال orange ديالو بزاف شباب، ما نعرف لا يتبان la couleur تاعو ولا لا. لا la couleur بزاف بزاف شابه، وقماش حنين كي نقولوا قماش تاع الترك 100% coton. انا نعرف النوعية كيفاش دايرة. عندي هنايا خياتي هاد les plaids اللي راكو تشوفوا فيهم ممتازين خياتي، هادوما 100% coton. شوفوا ال plaid يعني متعدد الاستعمالات، تقدروا ديروه على ال fauteuil، تقدروا تشبحوا به هكذا الزاوية تاع البنك، تقدروا تحطوه في الوسط تاع البنك. يعني راني درت لكم شحال من شكل تاع ال plaid كيفاش تقدروا تفرشوه فوق البنك. عندي هذا الحجم المتوسط وعندي هذاك الحجم الكبير اللي يجي كيما ال couvre-lit، حنوريه لكم يعني في هاد la vidéo. شوفوا كيفاش يجي مشرشف، يجي بزاف بزاف شباب وحاجه من اروع ما يكون. هذا تاع الترك خياتي 100% coton، راهم متوفرين في صفحة بنت القصبة شوبينغ، تقدروا تطلبوهم numéro téléphone اللي راهو خارج لكم خياتي على الشاشة ويوصلوه لكم لغاية باب المنزل. عندنا توصيل 58 ولايه، دفع حاجة باينة عند الاستلام. شوفوا خياتي شحال شباب. هذا عندي في الحجم المتوسط، ما نقولوش الحجم الصغير parce que دوك كي نفرشوا على البنك تشوفوه باللي راهو رايح يشد كامل المساحة تاع البنك. هذا راهو مطبق على زوج، درتو في هذه الزاوية كيما راكم تشوفوا فيه. قلت لكم هدايا راهو يدير 320 الف. شوفوا تاني درتو بهذه الطريقة في البنك، خرج يهبل، خرج بزاف بزاف شباب. وتاني يقدر يجي على ال fauteuil، نقدروا كي نكونوا هكذايا زمان الخريف ولا في الشتاء تحبي ديري هكذا على رجليك حاشاكم، تكوني قاعدة ولا ما تجبدي هذاك الفراش كامل، تقدري تستعملي ال plaid تاعنا كما قلت لكم. ما راهوش غير للشبح برك، راهو متعدد الاستعمالات ولا متعدد الاستخدامات. المهم عندي هنايا هذا تانيت من اروع ما يكون خياتي، هدايا في الحجم الكبير، ال métrage تاعو normalement 240 على 210. كتبت هذيك الورقة اللي فيها ال métrage وحطيتها في بلاصة واحدة اخرى نسيتها. المهم هذا normalement 240 على 210، الحجم تاعو يفرش البنك شغل كامل couvre-lit. دوك نفرشه لكم وتشوفوه. هذا راه متوفر في اللون الوردي ومتوفر في اللون ال gris. هذا تانيت نوع واحد اخر خياتي في الحجم الكبير 240 على 210، هذا هو الحجم تاعو تاني 100% coton خياتي، صناعة تركية. هذا ال prix تاعو 450 الف. هذا تفرشيه couvre-lit madame في البنك، يعني كي تحطيه شيعة وشبعة. كان عندك couvre-lit ما حبيتيش يتمرمد ولا couette ولا ديري هذا من الفوق، تفرشيه فوق ال drap تتغطاي به، ديري ال drap وتقلبيها عليه تاني، تديريه خطا شباب، تفرشيه شباب كيما راكي حابة. شوفوا شحال كبير خياتي الله يبارك، قدو قد قد يجي على البنك كامل ساير داير. شوفوا كيفاش يتفرش، راني فرشته لكم وريته لكم بالتفصيل كيفاش يجي، يطلع حتى الفوق جهة المخايد، يعني كي نحبوا نقلبوه راهو رايح يكون فيه لتسع، يعني يكون واسع هكذايا. شوفوا دوك كي نقلبو نحطو حتى لتحت يتقلب، يجي من اروع ما يكون. سامحوني خياتي راني كامل مغلوقه، راني بلا صوت في الحقيقة، ولا الفيديو هذا كان عندي بزاف ملي صورته، بصح كنت مريضه الصوت ما كانش يخرج لي كامل. يعني دوك راني شوية شوية، بصح قلت هيا خلاص نحشم على عرضي، نروح ندير المونتاج لهذاك الفيديو وندير له ال audio ونحطوه للاخوات، نطلع عليهم هكذايا شوية. شوفوا خياتي، تاني عندي هذا الموديل في الحجم تاني الصغير، هذا تاني ممتاز، لون تاعو gris بال blanc هكذا. والحاجة اللي شابه في هاد les plaids خياتي، شغل جايين الوجه، يعني هذا شباب كي تقلبوه على الوجه الثاني تاني شباب. في هاد الشرشيف كامل ساير داير، كما قلت لكم تحطوهم فوق البنك ولا ديروهم على les fauteuils، من اروع ما يكون. راهم هذا تاني راهو بسعر 320 الف. هادوما الحجم تاعهم المتوسط، normalement يا ربي 2 مترات و10 على متر و80. هذايا الصغير، ولا غنسيت الحجم تاعو، بصح دخلوا للصفحه تاع الانستغرام خياتي، راني حنحط لكم كامل ال métrage تاع les plaids، soit les زور واش فيهم، ونزيد نحط لكم كلش هكذايا بالتفصيل. عندي هذا تاني من اروع ما يكون خياتي، شوفوا شحال شباب. هذا في الحجم الكبير اللي نفرشوه couvre-lit كيما راكم تشوفوا فيه، جاي كامل مشرشف على الطرف، هذاك التشرشيف الصغير، وهذاك التشرشيف الكبير يجي طايح على البنك، وكي نديرو هذيك القلبه على جهة المخايد يجينا هاد التشرشيف الكبير اللي راكم تشوفوا فيه. هذا الحجم الكبير، هادو ما انا سميتهم les couvre-lits، انا هذا ما راهوش plaid، راهو الله يبارك قدو قد قد، انا نستعملهم كامل les couvre-lits. دوك هذيك نوريه لكم كيفاش يجي فوق البنك. هدايا يدير 450 الف كما قلت لكم خياتي. زوروا الصفحة تاع الانستغرام بنت القصبة شوبينغ، ولا الصفحة تاع الفيسبوك تانيت بنت القصبة شوبينغ، تصيبوا الصور تاع les plaids كامل، تصيبوا les parures de draps اللي كانوا من قبل ولا الحاجة جديده، حتشوفوهم في غرضكم. حاجة باينة حيتسهل لكم هكذايا الطلب كي تبعتوا، يعني باش تعرفوا الاسعار، ولا راهو رايح يتسهل لكم، ماشي تعرفوا الاسعار، الاسعار راني قلتهم لكم، يعني باش كي تحبوا ديروا la commande هكذا تتسهل لكم المهمه، تبعتوا la photo برك في هذاك، سواء الميسنجر في الصفحة تاع الفيسبوك، ولا تانيت في الصفحة تاع الانستغرام، ولا تعيطوا في التليفون. شوفوا خياتي، هدايا اللي قلت لكم 100% coton، هذا ب750 الف، من اروع ما يكون. شوفوا هذاك ال plaid اللي يمشي معاه، يعني خرج معاه ما شاء الله. هدايا الحجم الصغير، شوفوا كيفاش تفرش. هدايا ما راهوش هذاك اللي قلت لكم مقبل couvre-lit، وراهو غطى كامل على هذاك البنك ديالنا. هدايا السعر تاعو 320 الف. هدايا الحجم المتوسط تاني، كي ديروه فوق ال fauteuil يخرج بزاف بزاف شباب. كما قلت لكم عندنا كيما هاد الباج في اللون ال gris، بصح في الحجم الكبير. الباج كاين في الحجم الصغير وال gris كاين في الحجم الكبير اللي قلت لكم 240 على 2 مترات، 2 مترات و40 على 2 مترات و10. المهم شوفوا، راني نحاول نقربه لكم، وللامانة كيما مداريه نقول لكم راهي الاضاءة غابنه كامل هاد القماش ولا هاد les plaids اللي راكو تشوفوا فيهم، ما راهمش باينين كيما يعني normalement هكذايا تشوفوهم قدامكم. عنده هاد ال plaid لمعة من اروع ما يكون. هاوليك هنا بالك يتقرب لكم شوية يولي يبان، ما نعرف كيفاش هو يبان في التليفون، انا كي شفتو قدامي يبان لي اكثر واكثر. وحتى الاخوات اللي شراو كامل المنتوجات تاعنا بصحتهم، نقول لهم يعني كاين ناس تعاود تبعت وتقول لي كيما شفناهم في التصاور، كيما لقيناهم، يعني كامل كانوا فرحانين. نقول لكم كامل بالصحة والهنا عليكم خياتي. كاينين les parures de draps من هادوك اللي فاتوا. هذا تانيت الحجم تاعو المتوسط كيما هذاك الباج. عندي هدايا ال gris وعندي هدايا الباج في الحجم المتوسط اللي السعر تاعهم 320. هدايا الحجم الكبير كما قلت لكم اللي يتفرش كامل couvre-lit. المهم خياتي، واش كنت رايحة نقول لكم؟ عندي هادوك اللي فاتوا، هذاك ال à fleurs، هذاك اللي درت منه rose و bleu ودرت منه vert. هذاك ال vert في البلاصة ونص وفي زوج بلايص كامل خياتي خلاص. كاين منه في ال bleu ciel وكاين منه في ال rose. هذاك ال vert كامل خلاص، مازالنا هذاك ال jaune الاولاني كامل اللي درتو، هذاك مازال منه واقيلا حبه في ال jaune وحبه في ال bleu، ومازال تانيت واش عندنا هادو ما اللي درتهم السمانه اللي فاتت، ال rose وال bleu، هادوك مازالهم متوفرين، هادوك تاع 480 الف. وعندنا polycoton تاني تاع 600 الف، وعندنا 100% coton 750 الف، وعندنا تاع 450 الف كما قلت لكم في هذاك ال jaune ولا هذاك ال gris à petits points ولا هذاك ال bleu pétrole. عندنا هدايا تاع فيكتوريا خياتي، عندنا هذا تاع 4 places، تاع بلاصة ونص. فيها اربع قطع، زوج مخايد، وحده كحله، وحده rose Victoria و la housse والمخده هدايا اللي راكم تشوفوا فيه تاع بلاصة ونص تاع البنات ولا تاع العواتق هكذا. وعندنا تاع البنك خياتي كيما راكم تشوفوا، عندنا فيه ست قطع، la housse تجي noire، هدايا ال drap تاع فيكتوريا كيما راكم تشوفوا يجي rose. عندنا زوج مخايد في الفيكتوريا، تجي وحده هكذا مكتوب فيها، وحده تجي في ال simple، وزوج مخايد اللي يجوا من اللور يجوا كحوله. هدايا خياتي السعر تاعو 450 الف. هدايا قماش جديد، يعني خرج جديد من اساسه. وعندنا تاني هذا الموديل قلت لك جديد، قلت لكم جديد، وعندنا les modèles اخرين دوك نكملوا كامل نشوفوهم. هذا خياتي فرشت له هاد ال plaid الكبير اللي كما قلت لكم يجي couvre-lit، اللون تاعو ماهوش يبان كامل هنا ويروح لل saumon، هو في ال rose. شوفوا هنا راهو يبان، قلت لكم الاضاءة راهي تغبن كامل ما تبينش مليح. هذا راهو rose خياتي، كما قلت لكم هدايا ال plaid اللي درتو يعني ماريتو، تقدروا تشروه ال plaid وحده، تقدروا تشرو drap وحده، تقدروا تشروهم في زوج، هذا راهو اختياري، تقدروا تشوفوا ما تشروش. هذا كما نقولوا رانا حنا نوريو في المنتوجات اللي عندنا، وانتم اللي ساعدها الحال وشرات مرحبا بها، واللي ما ساعدهاش راهي تشوف، قالك اللي ما شرا يتنزه. وعندنا خياتي هدايا تانيت تاع Louis Vuitton. شوفوا خياتي شحال شباب، فيه زوج مخايد، وحده تجي gris وحده تجي rose، parce que القماش هذا تاع Louis Vuitton يصلح ولاد يصلح بنات. شوفوا خياتي النص تاعو يجي بال gris والنص تاعو يجي بال blanc، هكذا يجي خياتي. فرشته لكم هنايا فوق البنك، يعني قلت باش يبان شوية باش طلعته الفوق للبيت تاع مروه باش يبان لكم التصوير فيها. هذا خياتي ولا هذاك تاع فيكتوريا ال rose يديروا 280 الف، فيه اربع قطع ماشي ثلاث قطع. عندنا la housse تجي noire، عندنا هدايا ال drap تاع Louis Vuitton 90 على 190، وهاد ال drap الفوقاني la housse حنا نحسبو كي نقولو 90 على 190 على la housse، و les draps دايما فيهم زوج مترات و40 في الطول. عندنا كما قلت لكم هنا برك تلفت لي صورت لكم بالمخده الكحله نوال كي ولي طرش برك، كما قلت لكم فيه ربعة قطع. عندنا المخدة ال rose، عندنا المخدة ال gris هذاك تاع Louis Vuitton، la housse وال drap قلت لكم 280 الف. وعندنا هذا تاع فيكتوريا كيما راهو فيه مخده كحلة، فيه المخدة ال rose اللي مكتوب فيها فيكتوريا، فيه ال drap وفيه la housse ب 280 الف. كما قلت لكم التوصيل لغاية باب المنزل والدفع حاجة باينة عند الاستلام. هاوليك numéro téléphone اللي تطلبوا منه المنتوجات، ولا تاني كيما قلت لكم نزيد نحط لكم كلش في الصفحة تاع الانستغرام تشوفوا قدامكم كلش واش كاين. هنا راهم يتوجدوا في les boîtes كيما راكم تشوفوا، يطبقوا بالطبع والشان، يعني يطبقوا كيما نوال تحب هكذايا التطباق. عندنا هذا ال bleu اللي قلت لكم بزاف بزاف شباب 480 الف، وفيه تاني ال rose. عندنا فيهم تاع بلاصة ونص، اربع قطع 280 الف. وعندنا تاع six places، هذا كيدير 480. عندنا هذا ال gris بال à petits pois فيه تشرشي في المخايد، هذا كيدير 450 الف. وعندنا كما قلت لكم ال polycoton. نرجعوا نكملوا هكذا شوية شغالات. كان هذا الروتين فيه تاني تداخل تاع الجمعة، هذاك شوية تاع الطعام لازم يندار. حتى ما راهوش هذاك العنب بنين ولا هذاك الدلاع بنين، قال طعام بالدلاع وطعام بالعنب، انا درته بالجلبانه parce que ما راهمش كامل بنان كما قلت لكم ديك المرة، الفاكهة الله المستعان ما راهيش كامل بنينه. المهم درتو هكذايا بالجلبانه والبن، ربي يدومها نعمه ان شاء الله ويحفظها من الزوال. نغطيه حاجة باينة بال torchon. بعد ما غسلته هذاك الطعام وخليته هكذا ينشف شوية حليته. انا هنا ملاحظة برك، نحب هذاك الطعام ديالي نديرلو الملح في الاول، ماشي حتى كي نكون رايحة نعاودو باش نديرلو الملح، ماذا بيا نديرهولو في الاول يدخل فيه مليح مليح، معناتها غير نغسلو نخليه هكذا يقطر، ندير الملح نخلطو مليح باش ندير هذاك شوية تاع الزيت باش نعاود نفورو. من بعد كي شغل نرشو بهذاك الماء حيكون هذاك الملح دخل فيه مليح مليح. عندي هنايا هاد الجلبانه كانت congelée درتها فارت كما قلت لكم، ودرت هذاك المسفوف. ربي يدومها نعمه ويحفظها ان شاء الله من الزوال. هذاك الفطور تاعي راهو يطيب وانا راني يد منا يد من هيك، على بالكم. ديري هادي وزيدي هادي، كي تكوني تخدمي شغل كيما العنكبوت يلزملك شحال من يد. المهم هنا نرجعوا خياتي لهاد ال saharienne اللي راكم تشوفوا فيها، يعني هنا ما راهيش ملبوسه كامل، هذه تجي شغل demi-manche ولا شغل 3/4. انا حبطتها لكم برك هكذا باش تشوفوها على يدي كيفاه راهي. هاد ال saharienne جاية bois de rose وفيها ال doré، بزاف بزاف حلوة وبزاف بزاف شابه. يعني انا هذه حنقدمها هديه، ما راهيش ليا، بزاف بزاف شابه عجبتني. كما راكم تشوفوا فيها هاد la dentelle على الرقبة، وفيها هكذايا شغل la fente من القدام جاية chauve-souris، تتربط للداخل، يعني باش تشد هكذا على la taille كما راكم تشوفوا، مشقوقه هكذايا شوية من تحت، وتانيت يديها demi-manche كما قلت لكم تتحزم للداخل. هاد الجبب تاع فراشه ولا هاد الجبب chauve-souris، كل واحد كيفاش يسميهم، هادوما على بالكم بلي يتحزموا للداخل parce que يجوا عراض، لون تاعها بزاف شباب. خياتي هاد الجبات راهم متوفرين عند كنز الكنوز création، numéro téléphone راهو خارج لكم هكذا من الفوق، تطلبوا هاد ال saharienne من عندها. عندها فيها شحال من لون خياتي، ماشي غير هاد اللون. انا اخترت هذا، قلت لكم حنقدمها هديه، انا اخترت هذه، وهي عندها الوان بزاف وعندها اشكال بزاف وموديلات بزاف وانواع تاع القماش بزاف بزاف. تقدروا تدخلوا الصفحة تاعها تاع الانستغرام خياتي كنز الكنوز، اللي راني دائما نوري لكم الجبات تاعها. يعني عندها تشكيله ممتازة، قلت لكم هذه فيها شحال من لون وعندها شحال من موديل، عندها في ال demi-manche، عندها شغل، عندها حاجات بزاف، يعني لازم تشوفوا بعينكم. ناس بزاف تعرفها وتشري عليها وتوصل لها لغاية باب المنزل، عندها توصيل ل 58 ولاية، حاجة باينة، والدفع راهو عند الاستلام. شوفوا خياتي كما راكم تشوفوا شحال حلوة جاية هكذايا مخدومة، جاية بزاف بزاف شابه. المهم هنا كما راكم تشوفوا درت بكم دوره خفيفة ظريفة للصالون. عندنا المشيط خياتي، هذا مشيط تاع invité بصحتها، رانا نشدو العرايس، نشدو فاميليا تاع العروسة، نديرو نهار يعني كي تكون العروسة مع ماليها نديرو لهم نهار نمشطو لهم كامل كيف كيف، وشغل نديرو programme يخرج الاولاني يمات العريس ولا يمات العروسة باش تروح هي للصاله، من بعد اللي راهم مزروب يروح هو الاولاني حتى نكملو كامل هذاك الغاشي تاعنا. عندنا les mèches coloration، عندنا تنظيف الوجه، عندنا كما قلت لكم المشيط les invités، عندنا حاجات بزاف بزاف خياتي. شوفوا نعطيكم الاسعار هكذايا على السريع. عندنا المكياج يبدا ب 250 الف بالرموش، يعني ب les faux cils وب les étapes كامل، يعني من ال primer روحي حتى ال fixateur حتى ال contour، يبدا من 250 وهو طالع البخي. عندنا المشيط من 350 الف. عندنا ال ondulé يبدا من 200 الف، يعني travaillé هذاك وهي ماشية. يعني الاسعار على واش راهي حابة الزبونه. من المستحسن تجيبوا لنا هكذايا تصويره واش راكو حابين، ولا واش راكو حابين تمشطوا، ولا تماتيك نعطوكم هذاك السعر المحدد. numéro تاع الصالون راهو خارج لكم خياتي على الشاشة، تقدروا تتصلوا ولا تقدروا تاني تتبعتوا في الصفحة تاع الفيسبوك ولا تاع الانستغرام بنت القصبة بيوتي، ورونا الحاجات اللي راكو حابينهم، وتاني تقدروا تاخذوا موعد. هكذا يا خياتي لحقت للنهاية تاع الفيديو. كما قلت لكم مقبل، استفسارات اللي راكو حابينهم سواء على les ors، كاين numéro الخاص ب les ors، ولا على الصالون تاني ال numéro راهو وحده. كان هذا هو الفيديو تاعي تاع نهار اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. دوكا هذيك ما عليا غير نقول لكم تهلاو لي في روحكم، تهلاو لي في صحتكم، وتبقاو على خير يا وجوه الخير، دمتم وفيات.